السلام عليكم ورحمة الله. هاد لافيديو إن شاء الله تعالى موجهة للتلاميذ الثانية إعدادي دوزيام أني كوليج. لا série d'exercice numéro 2 غيكون فيها التمارين دو لا لوسون لي موليكول إي لي زاتوم، الذرات والجزيئات أو الجزيئات والذرات. دوك ننطلق على بركة الله نشوفو التمرين رقم 1 exercice 1. فوالا cocher la case correspondante à la bonne réponse. دونك ندير علامة على الجواب اللي صحيح. symbole de l'atome d'hydrogène est He. رمز ذرة الهيدروجين هو He. faux. نديرو هنا non. فوالا علاش le symbole de l'atome d'hydrogène c'est H. غير H ماشي ماشي He. He c'est le symbole de l'hélium. La deuxième phrase, l'atome est constitué par des molécules. الذرات تتكون من جزيئات. faux. نديرو non علاش نورمالمون كاين العكس. Les molécules, ou bien la molécule, est constituée par des atomes. La troisième phrase, le modèle de l'atome se représente par une sphère. Oui. La quatrième phrase, le dioxygène est une molécule. Oui, صحيح. ثنائي الأكسجين عبارة عن جزيئة. علاش حنا فيه جوج ذرات د الأكسجين، deux atomes d'oxygène. Le dioxygène constitué par deux atomes d'oxygène. La cinquième phrase, la formule d'une molécule d'eau est H2O. الصيغة الكيميائية ديال جزيئات الماء هي H2O. H2O. Donc vrai, oui, صحيح. La dernière phrase, un corps simple, sa molécule est constituée des atomes différents. كتسمى عندنا corps pur simple وعندنا corps pur composé. Le corps pur composé ويكون فيه الذرات اللي فيه ما كيتشابهوش بحال H2O. عندنا الهيدروجين وعندنا الأكسجين. بحال CO2 فيه كربون وفيه أكسجين. بحال مثلا SO2 فيه H2SO2 فيها الهيدروجين وفيها السوفر وفيها الأكسجين وهكذا. هذا كيسمى لو كور بور كومبوزي. لو كور بور سامبل هو سي ان كور سا موليكول كونستيتي باغ دي زاتوم ايدونتيك، كيتكون من نفس الذرات. بحالاش بحال O2 فيها غير الأكسجين معاود جوج مرات، دونك هذا كور بور سامبل. بحالاش عاوتاني بحال H2 فيها غير الهيدروجين معاود جوج مرات، دونك هذا كور بور سامبل. نرجعو دابا لا كيسيون اللي عندنا، ان كور بور سامبل سا موليكول كونستيتي دي زاتوم ديفيرون. دونك هنا يكون خطأ، خاص يكون دي زاتوم ايدونتيك متشابهين. دونك هنا نديرو نو. هنا نكون سالينا البروميي اكزرسيس. اون باس على الدوزيام اكزرسيس. كومبليت لو طابلو سويفون. عندنا لي موليكول وعندنا لي زاتوم. Donc, H2, c'est une molécule ou bien c'est un atome? C'est un atome. Parce qu'on a la molécule من l'atome. La molécule ou bien l'atome كيكون فيها غير حرف واحد ماجيسكول أو حرف ماجيسكول الثاني مينيسكول. واحد ماجيسكول ولا كان الحرف الثاني كيكون مينيسكول. إما دائما حرف واحد ماجيسكول ياك، إما حرف الأول ماجيسكول والثاني مينيسكول. واضحة؟ هذا كيتسمى أتوم، ذرة كيدار هنا. لا موليكول لا كيكون فيها جوج ديال لي زاتوم، يعني جوج حروف ماجيسكول اولا حرف واحد ماجيسكول وحده شي عدد هنا جوج وثلاثه ولا اربعه. بحال الهيدروجين شنو كاين عندنا؟ لو دي هيدروجين كيتسمى هذا ثنائي. عندنا اون اتوم ديدروجين او بيان حرف اش وحداه جوج، اذا كاين جوج ديال لي اش دونك سي موليكول. واضحه؟ عندنا او الاكسجين اش كيدير؟ عندنا غير حرف واحد ماجيسكول دونك سي اون اتوم غير حرف واحد. شنو عندي؟ سي 4 اش دي. شحال كاين من اتوم هنا؟ كاين 4 ديال الكربون و10 ديال الهيدروجين. التوتال هو 14 ذره. دونك سي اون موليكول. هنا شنو عندنا؟ عندنا سي عندنا غير حرف واحد بعد ليتر ماجيسكول هي هذه اللي كاينه، دونك تكون اتوم كربون. عندنا سي ماجيسكول و ال مينيسكول، ما يمكنش نكتبها موليكول، هذه جوج حروف اي ولكن الثاني راه مينيسكول. مادام مينيسكول دونك سي اتوم l'atome de chlore. CO2 la même chose, on a l'atome de carbone et deux atomes d'oxygène, donc c'est une molécule. Le potassium K c'est une atome parce qu'il y a un حرف واحد majuscule. CO le monoxyde de carbone كيكون عندنا هنا molécule. علاش؟ deux atomes différents. من بعد شنو عندنا؟ عندنا Na le sodium N majuscule A minuscule. ما يمكنش تكون molécule حيت الحرف الثاني minuscule. غنديروها في لي اتوم. H2O اللي هو جزيئة الماء دونك سي une molécule. كاين H وكاين O. Cl2 كلور ولكن معاه جوج مرات كيتسمى ديكلور. ديكلور شنو فيه؟ عندنا دوز اتوم دو كلور دونك سي اون موليكول. HCl
عندنا لاتوم ديدروجين والاتوم دو كلور سي ال. دونك عندنا الحرف الاول ماجسكول الحرف الثاني تا هو ماجسكول. دونك سي اون موليكول. او 2 عندنا او راه حرف واحد ولكن راه معاود جوج المرات. سي اون موليكول. ان ا 2 ان ا 2 عندنا لاتوم دو صوديوم معاود شحال من مره جوج المرات. ان ماجسكول ا مينيسكول ولكن راه معاوده جوج المرات. دونك سي اون موليكول. NH4 لا ميم شوز عندنا لاتوم دازوت ان عندنا 4 اتوم ديدروجين اش يعني عندنا موليكول. دونك حتى هنا غنكونوا سالينا التمرين الثاني. اون باس ا تروازيام اكزرسيس 3 كومبليت لو طابلو سويفون. عندنا لا موليكول لو نون دو موليكول لا فورميل شيميك دو سيت موليكول les atomes constituent cette molécule le modèle moléculaire et le corps pur simple ou bien composé. حنا غنشرحهم هنا كنديروا السميات ديال الجزيئات. هنا الصيغه الكيميائيه لا فورميل شيميك الذرات اللي كتكون لينا هاد الجزيئه. هنا لو موديل موليكولير يعني هذوك الكرات الحمرين صفرين زرقين كحلين الى غير ذلك يكون هنا. وهنا كنقولوا واش كور بيور سامبل ولا كور بيور كومبوز. دونك نجيو هنا ونبداو نجاوب. O2 لا فورميل شيميك سي O2. شنو سميت O2 هو لو ديوكسيجين. دونك لو ديوكسيجين les atomes constitués la molécule de dioxygène. ركز معايا كاين O oxygène فيها شحال من مره جوج. دونك 2 atomes d'oxygène. La molécule de dioxygène constituée par 2 atomes d'oxygène. Le modèle moléculaire ou bien le modèle de molécule كيفاش ممكن نرسموها؟ نعرفوا حنا ان l'atome d'oxygène représenté par une sphère rouge كنمثلوها بكره حمراء. مادام انا عندي جوج ديال لي زاتوم دونك جوج كرات حمراء ملاصقين فوالا كوم سا. دونك هذه هي le modèle moléculaire de dioxygène, la molécule d'oxygène. Est-ce que cette corps, eh bien, c'est un corps pur simple ou bien corps pur composé? الحساب كنشوف عندي هنايا دو سفير روج دونك راهم بحال بحال او كنشوف هنا اما نشوف هنا اما نشوف هنا اللي بغيت. كنلاحظ ان لا فورمي شيميك فيها غير اون سول اتوم دونك سي ان كور بور سامبل. الا حطي هنا كتلقى دو اتوم بيان اون سول تيب داتوم كتلقى دو اتوم ولكن نفس النوع اللي هو الاكسجين. دون سو كالا نقول هنا سي ان كور بور سامبل. لو ديوكسيجين سي ان كور بور سامبل. الا جينا هنايا نعطينا دو اتوم ديدروجين و اون اتوم دوكسيجين. هاد الجزيئه فيها جوج ذرات ديال الهيدروجين وواحده الاكسجين. شكون اللي فيها جوج ذرات ديال الهيدروجين وواحده الاكسجين؟ هي الماء لا موليكول دو لو. داكور. الصيغه الكيميائيه ها اش او او كتكون هنايا اش وتكون او و اش شحال فيها من مره؟ جوج مرات. فوالا اش هيدروجين او اكسجين. واحد ديال الاكسجين ما كنكتبوش واحد وجوج الهيدروجين حنا فين كتبناه دونك اش 2 او. اذا بغينا نكتبوا الصيغه الكيميائيه غناخذ هاد الاكسجين لا كولور ديالو حمراء نديروها الوسط والهيدروجين عندها دو سفير بلون هي هادي فوالا تكون واحدة روج أكسجين وهنا جوج بيضين اللي هما الهيدروجين. دونك واش هاد لو اسكو لو سي ان كور بيور سامبل بيان كومبوزي؟ بطبيعة الحال يكون سي ان كور بيور كومبوزي. علاش؟ فيه دو تيب داتوم كاين الهيدروجين وكاين الاكسجين. هنا لا كاين غير الاكسجين وحده هنا كور بيور سامبل. هنا لا كاين الهيدروجين وكاين الاكسجين قلنا كور بيور كومبوزي. لو ديازوت ازوت هو ان دي كتعني جوج دي كتعني جوج بحال هنا دي اوكسجين دي اوكسجين هي او اثنان اكسجين او دي هي جوج. نفس العمليه ازوت هي ان دي هي جوج هي ان دو ان دو هذه ديازوت دي ازوت ديازوت. لاتوم كومبوزون لا موليكول هي دو اتوم دازوت جوج ذرات ديال الازوت. الا جينا هنايا كنعرف ان الازوت اللون ديالو زرق فوالا ومادام عندي جوج دونك جوج زرقين كوم سا دو اتوم بلو. فبتحس سي ان كور بيور سامبل. علاش؟ كاين غير اون سول تيب داتوم اللي هو لازوت. الا جينا هنايا عندي جوج كرات حمرين وواحده كحله جوج حمرين وواحده كحله هي سي او 2. السي هي الكحله و او هي جوج حمرين مادام كاين جوج نقولوا سي او 2. شنو هو السي او 2؟ هو لو ديوكسيد دو كربون. فوالا ثنائي اكسيد الكربون لو ديوكسيد دو كربون. لا فورميل شيميك سي او 2 ماشي تكون هاد سي او 2 من ان اتوم دو كولور نوار اللي هي الكربون دو اتوم دو كولور rouge اللي هو الاكسجين. دونك عندنا ان اتوم دو كربون دو اتوم دوكسيجين. حتى لهنا مزيان. كور بيور سامبل بيان كومبوزي عندنا دو تيب داتوم ديفيرون جوج انواع ديال الذرات مختلفين اللي هو الاكسجين والكربون. دونك سي ان كور بيور كومبوزي مركب. لو ميثان سي اش 4. لو ميثان اللي هو سي اش 4 عندنا كربون واحد واربعه الهيدروجينات دونك ان اتوم دو كربون 4 اتوم ديدروجين. الا بغينا نديرو لو موديل دو موليكول يكون بهذا الشكل. هاي كره كحله اللي هو الكربون واربعه بيضين اللي هما الهيدروجين. طبيعة الحال سي ان كور بيور كومبوزي. كاين دو تيب داتوم.
ندوزو دابا للتمرين رقم 4. La molécule de vitamine B6 est composée de 8 atomes de carbone, 11 atomes d'hydrogène, 1 atome d'azote et 3 atomes d'oxygène. جزيئات الفيتامين بي 6 كتتكون من 8 ذرات ديال الكربون، 10 ذرة ديال الهيدروجين، ذرة واحدة ديال الازوت وثلاثة ذرات ديال الاكسجين. سؤال رقم 1. écrire sa formule chimique. نبغيو الصيغة الكيميائية. دونك ركز معايا. لا فورمول شيميك دو لا موليكول دو فيتامين بي 6 اي. ملي نبغي نحط لا فورمول شيميك كنركز على جوج حوايج. لي تيب داتوم بيان لي سامبول داتوم كونستيتيو سيت موليكول اي لو نومبر دو شاك اتوم، يعني النوع ديال الذرات شنو سميتهم، الرمز ديالهم وشحال كاين من ذره من هذاك النوع. مثلا شنو عندي هنا؟ عندي 8 ذرات ديال الكربون. الكربون شنو هو السي، وعندي 8 غنكتب 8 تحت من هنا على اليمين لتحت. عرفتي؟ من بعد عندي 11 ديال هيدروجين، نكتب الهيدروجين اش ونكتب حداه 11 11. من بعد عندي ان اتوم دازوت، ازوت هو ان ياك، وواحد ما كنكتبوهاش مادام كاين غير ان بحال النيشان اوتوماتيكمون كنفهموا بلي راه كاين غير ان واحده اللي هي ازوت واحد. وعندنا 3 الاكسجين، دوكا او هي الاكسجين وثلاثه نكتبوا 3. هذه هي لا فورميل شيميك دو موليكول دو فيتامين بي 6. كيسيون 2. Est-ce que la vitamine B6 est un corps simple ou bien composé? Je suffis votre réponse. واش الفيتامين بي 6 corps pur simple ou bien corps pur composé؟ ركز معايا. شحال عندي من ذره هنايا؟ عندي 1 2 3 4. كندوي على الانواع. اما عدد الذرات راه هو 8 زائد 11 زائد 1 زائد 3 اللي التوتال راه تقريبا شي 23. عرفتي؟ 23 ذره. ولكن انواع عندي 4 الانواع. النوع الاول هو الكربون، النوع الثاني هو الهيدروجين، النوع الثالث اللي هو ازوت، النوع الرابع اللي هو اكسجين. شنو حنا قلنا قبيل؟ ان الذرات اولا الجزيئه ملي كيكون تتكون من اكثر من نوع، يعني انواع ديال الذرات والفوق كتسمى كور بيور كومبوزي. اذا كان غير نوع واحد ومعاود كتسمى كور بيور سامبل. دونك في هذه الحاله غيكون الجواب ديالنا كتفعل. لا فيتامين بي 6 est un corps composé. علاش كومبوزي؟ ها هو الجواب. car sa molécule contient 4 sortes d'atomes différents. كتكون من 4 انواع ديال الذرات مختلفين متشابهين. صافين؟ دونك حتى هنا نكونوا سالينا الجزء الاول لهذه السلسله. نتلاقاو في الجزء الثاني ديال السلسله ديال التمارين. في انتظار ذلك استودعكم الله الذي لا تضيع ودائع. السلام عليكم ورحمه الله.